المرحله الاولى ديال السيرو غادي نديرو واحد كاس ديال السكر ما يعادل 250 غرام، وغادي نديرو مع نص يطرو ديال الماء. احنا في المقادير اللي شفنا فيها يطرو ديال حيت هي دايره المقادير، حنا دايرين النص ديالها. دونك حنا درنا 250 غرام ديال السكر ونص يطرو ديال الماء. هي دايره يطرو ديال الماء و500 غرام ديال السكر ومع معلقه كبيره ديال العسل. حنا غادي نديرو نص معلقه ديال العسل. هذا السيرو ولا كيسميوه هما الشربات. نخليوه على ما يذوب السكر ونخليوه يغلي غليه وحده ونحيدوه. ما غاديش يغلي بزاف لان ما كنصايبوش العسل. دونك خليوه شويه على ما يذوب السكر ونتلاقاو. بسم الله على بركه الله. نبداو قلب اللوز ديالنا. كنتمنى ان تنجح لينا الوصفه، لان شفت التعاليق كيقولوا الناس بان راه كيجي معجن من الداخل وحنا فريمون خايفين انه يجي معجن. دونك غادي نبداو. في الاول كنحتاجو السميده اللي مويه 200 شحال نوال. C'est pas 125. Non, c'est 250. Voilà, 250. 250 غرام السمول المويه. هي جاتنا حنا تقريبا كاس. انا كيعجبني العبار بالكيس، انا ما كيعجبنيش بالغرامات. غادي ندير هي الاولى 125 غرام ديال السكر سنيده اللي جاتنا حنا تقريبا نص كاس، والزبده 50 غرام. غادي نخلطوا هذا الشيء بدينا. نزيدوا واحد شويه ديال الملحه. السيده في الفيديو الى انسيستي على ان خص تضبط المقادير، وحنا كنحاولوا اننا نضبطوا المقادير. نجيبوا واحد الكاس وكنديروا فيه نورمالمون الا درتو 500 غرام ديال السميده ودرتو 250 غرام ديال السكر ودرتو 100 غرام ديال الزبده، غادي تحتاجوا 4 كاس مخلط ما بين الماء والمزهر. حنايا باسكو درنا النص ديال لا كونتيتي، يعني غادي نحتاجوا الربع، يعني غنحتاجوا نص ديال الربع. او ماي جاد، لا نحتاجوا الربع. غنحتاجوا الربع باسكو هي عمرات النص بالماء والمزهر. حنا غادي نعمروا الربع بالماء والمزهر مخلطين. تلفت انا بهادشي ديال العبارات الغرامات وداكشي كيتلفني، كيجبني القياس ديال الكيسان. فوالا ربع ديال الكاس فيه نص ماء ونص مزهر، ونبقاو نخلطوا بيدينا. قالت بان منين تشدو تحس بانه ثقيل، يعني غادي يكون واجد. انا بقى لي شويه ديال الماء والمزهر. غادي فوالا هذه هي الطريقه اللي درتها هي. منين تحسوا بان الخليط بحال اللي ثقل شويه في يديكم صافي. من بعد كنجيبوا المول ديالنا. من الاحسن انها تكون
كتبين شفافه، لان هكا كتمكن لينا اننا نشوفوا واش تحمر من التحت ومن الجناب. سينو ممكن انكم غير اون فوا تبقاو تشوفوا غير من الجناب، الا ما كانش مول ترونسبارون تبقاو تشوفوا غير من الجناب. الا كان حمار عرفوا بان حتى من التحت راه ولا حمر مزيان. غادي نجيبوا نص ديال هذا الخليط اللي عندنا، هو ريحته فنه كتحمق. هذا راه ما غاديش يعمر لينا المول كامله. درنا غير شويه صغير بزاف باش انا نشوف ونجربوا بعدا. من بعد ما درنا الطبقه الاولى غادي نجيبوا اللوز مطحون وغادي نديروه من الوسط. شفت انا فيديوهات كيخلطوا مع السميد، هذه عجبتني وتا الطريقه ديالها بنت لي سهله. من بعد كنزيدوا القرفه، اللي ما كتعجبش القرفه ما يزيدهاش، كتبقى مساله اختياريه، ولكن القرفه كتجي مزيونه كتعطي له غو زوين. غادي نستمروا حنا غادي نديروا الطبقه الثانيه ونطلقوا. كما كتشوفوا هنايا القرفه اللي طلعت الفوق. المهم حنا جربنا هذا الفيديو دابا باش نجربوا يعني الطريقه واش زوينه، واش كتعطي مذاق زوين ولا لا. كاينين اغلاط، ولكن المهم منين كتقادوا بالمعلقه من الفوق تحاولوا انكم ما تضغطوش. غادي تبداو انكم تقطعوا. بقى لينا المرحله الاخرى وهي اننا غادي نجيبوا اللوز وغنضغطوا عليه في الوسط. هي باينه غتجي زوينه، غير حنا ما درناش المقادير كلها. نجربوا الا جات زوينه عاد نعاودوها بالمقادير اللي شفت. صافي ها هو قلب اللوز ديالنا واجد، الشكل ديالو مزيون، ولكن كنتسناو دابا نشوفوا المذاق هو اللي غادي يحكم في الاخر. المهم دابا غادي نحطوه في الفران اللي كيكون ديجا عندنا مسخنينو، ومن بعد ما غيطيب غادي حنا نقابلو غير خصو يكون محمر مزيان، لا من الفوق ولا من التحت. ومن بعد نتلاقاو باش نزيدو عليه السيرو. دخلوا الفران على 180 درجه، غادي نشعلوه من الفوق ومن التحت. هو نورمالمون في لاكويستون كما كتقول بانه كيتحمر من الفوق ومن التحت في نفس الوقت. دونك احنا غادي نقابلو يعني وقتاش ما تحمر غادي نحيدوه، يعني راه طاب. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش يعني الفران عندهم يعني بلدي ما كيطيبش من جوج جوانب في نفس الوقت، غادي نطيبو من التحت حتى يتحمر، نحسو بانه يتحمر، وعاد نهبطوه لتحت باش يتحمر غير الجهه الفوقانيه. فكنتمنى ان التجربه ديالنا تكون موفقه. نتلقاو. شتي كيفاش دايره ناوي الغزاله يعني حتى كتحمق. C'est magnifique. Pour la première fois. غادي نسقيوها دابا. هنا غادي نبقاو هو هذا السيرو هذا
يعني حضرناه وقبل ما نحضروا هذا قلب اللوز، وهذا الوقت هذا اللي كيتحضر فيه واللي يعني على ما كيطيب هذا قلب اللوز كيكون برد عندنا السيرو، يعني يعني مزيان باش نحطوه على باش نسقيو به القلب اللوز ديالنا. دونك غادي نبقاو نزيدو مره هو غادي يشرب بوحدو. منين تلقاوه هكا تسناو عليه شويه حتى يشرب داك السيرو مزيان، وعاد عاودوا سقيوه حتى تكملوا هاد الكميه هذه. هي الريحه ديالو روعه، ريحته كتحمق، اللي دخل كيقول لنا هاد الريحه غزاله عندكم. ونشوفوا حنا كنتسناو نذوقوا ان شاء الله مول الفطور ونشوفوا واش مزيان ولا واش يعني توفقنا في الوصفه ولا لا. تبقاو تسقيوه بالسيرو حتى تضغطوا عليه هكا وتلقاوه رطاب، يعني صافي واجد. وغادي تحتفظوا بالسيرو الا بقى لكم. كما كتشوفوا هذه النتيجه النهائيه ديال قلب اللوز اللي صايبنا هذا النهار انا ونوال. غادي نذوقوا دابا باش نشوفوا مول الفطار، باش نشوفوا كيفاش داير. كنتمنى انه يكون زوين، هو ريحته غزاله ولكن نشوفوا المذاق. هي بالمقادير اللي درنا جات رقيقه شويه، ما جاتش غليظه كما شفت في لا فيديو. غادي نذوقوا دابا. ماشي شوف، بسم الله. نوال مون ديو كوت. بسم الله. سي بون. Oh هي ذاقتها هربات عجبتها بزاف. on a fait mieux que bouche comme le magasin. وي. المهم جات بحال داك اللي مشريه، هذه مصايبه في الدار، مقادير قليله بزاف. حنا ما بغيناش نكثروا، ما بغيناش نديروا المقادير كما كاينه في الفيديو، خفنا لما ما تصدقش مزيانه ونخسروا بزاف ديال المقادير. دونك حنا جربنا غير النص كما لاحظتوا معنا، كما يعني شفتوا في لا فيديو. المهم كنتمنى ان التجربه ديال هذا النهار تكون عجبتكم ونالت الرضا ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. رمضان مبارك سعيد، وما تنساوش بقاو في الدار. يلا سلامه.